القيمة ديال الفن في علاقتها بالسياسة هي علاقة لا تنفصل، وكل ما احترمت السياسة الفن كتكون كتخدم التجربة السياسية ديالها. والفنان الملتزم بالوفاء وبالروح الوطنية الحقيقية ما عمرو كيدخل في هذه العقدة ديال التلذذ بالاضطهاد والرغبة في مواجهة السلطة بالمفهوم ديالها العام. ولذلك كنقول أين نحن الآن في ظل ما يحدث في جل الأقطار، في الوقت اللي كان تيكون بمثابة القاطرة ديال الشعوب، كان الفن والثقافة كتكون هي، إلا ما كانتش هي القاطرة التي تجر العربات، على الأقل كتكون في العربات الثانية أو الثالثة، أي في مقدمة الأدوات التي تستعمل من أجل خدمة الصالح العام وتطوير البلد على كل المستويات. مع الأسف تغيرت بزاف ديال المعطيات، وصبحت الثقافة والفن في جل الأقطار يمكن ما عندهاش عربة في هذا القطار بالمرة.